شوفوا هذا. لك شو ممنوع لك تمشي، ممنوع تصور، نوبة التصوير صار ممنوع لك. تبيك فد كتلته. غير يطلع الكيبورد يا معود. okay، شلون البث هسه شباب؟ شغال طبيعي؟ ايوه، الله يحييك، يا هلا، شلون الصحة، الاخبار؟ شلون جودة ال stream شباب؟ قولوا لنا. شوفوا هذا طبعا متحف الشوكولاتة، كل شيء بيه مصنوع من الشوكولاتة.